يا اخي عجيبة، هذا قسوم وين راح؟ يعني بالبيت ما هو، مكان الشغل ما هو، معقولة صاير عليه شي؟ هسه حتى الجهاز مغلق. هاي السيارة المن؟ تخيلك يا رب بس لا راح ننشال. هسه والله حيرة، اركض خاف يلزمون يقولون عندك شي، خل اضل واقف بالله خل اشوف ايش عندهم. يا اخوي والله ما مسوي شي، دخيل الله ودخيل اخوي والله ما مسوي شي، ايش تردون من عندي؟ ايش بيك يا معود؟ انا قسومي. قسومي؟ هاي انا الا حلمان من الشاي جكسارة. يا معود لا تخبلني، دخيل الله ودخيلك، خاف انا حلمان، خاف تجني. ايش بيك خويا فضولك؟ نزل نزل ايدك، نزل ايدك، لا تشنج. سيدي محتاج شي ننزل وياك؟ خو ماكو شي. لا لا ابقى يمك، ما احتاج، هذا صديق العمر عنده كم سالفة وياه. اقول لك انا لسه ما مصدق، معقولة انت قسوم ابو الشاي؟ ولك ايش بيك؟ هي انا قسومي، بس لا تقول ابو الشاي، ها ترى جماعتي كتلوك. كتلوني ليش؟ كنت مو كنت تشتغل بالشاي؟ ولا غبي ظل على بيك، مو شفنا صرت مسؤول وحماية وما تشوف الدنيا محترقة وسيارات. اقول لك لا تخبلنا رحمة لوالديك، صرت مسؤول شلون؟ يعني شنو طلع لك جني مثلا من القوري؟ ها فضولي لا تعيل بيه، قلت لك سالفة الشاي انساها، تريد تمشي وياه تشتغل امشي، تريد تظل هنا ظل. صوير غير اعرف شنو شغلك، حلال حرام. اقول لك تريد تشتغل يلا اصعد بالسيارة، ما تريد تشتغل انا ادير وجهي واروح، ما محتاجك. اها قسومي، يعني شو صار الحكي؟ نسيت صاحب عمرك. غير اعرف الشغل شنو، انا تدري بيه هم كاسب اروح وارجع من شغلي، بس يعني انت شو وصلك لهاي المرحلة؟ اللي يشتغل ويجتهد ينجح والله يوفقك، والله وفقني بعشلك بالباقي. روح يا روح، انا كاسب وقانع بخبزتي، ما محتاج لا سيارة ولا حمايات، الحمد لله والشكر. بس ما ادري، بس احتمال راح اشتغل بالشاي حتى اصير مسؤول مثلك. انا مو قلت لك بطلها مال الشاي؟ والله لا مو صاحبه عزيز عليه كان اسحك على راسك. يلا هسه انا اروح، ما فارغ لك، عندي شغل ومشاريع.